تخيل تصحى من النوم، تفتح موبايلك، تلاقي حسابك اللي كان فيه حلم عمرك صفر. مش ناقص صفر ولا نازل شوية، لأ، صفر ابن حلال. أسبوع واحد بس، 7 أيام، قلبوا حياتي من واحد حاسس نفسه عبقري استثمار لواحد مش عارف يجيب سندوتش فول. النهاردة هحكي لك إزاي فقاعة ال NFT انفجرت في وشي، وإزاي الطمع، الهبد وكلمتين إنجليزي خلوني أضيع كل اللي حوشته في سنين. اقعد، اربط الحزام، وما تسيبش الفيديو، عشان اللي جاي ممكن ينقذك. الحكاية بدأت زي أي حكاية نصب محترمة. صاحبك يقولك: أنت لسه بره الكريبتو؟ كل السوشيال مليان ناس بتكسب آلاف الدولارات من صور قرود وكلاب، وأنا قاعد بشتغل شغلانتين وبحوش بالعافية. قلت أجرب، إيه يعني؟ دخلت عالم ال NFT. كلام كبير، ديسكورد، تويتر، ناس بتتكلم كأنها فاهمة وهي مش فاهمة حاجة. وأنا صدقت. حسيت إني لو ما دخلتش دلوقتي هبقى أغبى واحد في الجيل. وهنا كانت أول غلطة، إني دخلت وأنا خايف يفوتني القطر. أول NFT اشتريته طلع. والله طلع. حطيت مبلغ بسيط، وبعد يومين لقيته زاد. قلبي دق، الأدرينالين ضرب. حسيت إني وارن بافيت بس بشورت. قلت أهو، الموضوع سهل أهو. المشكلة إن المكسب الأول دايماً بيبقى الطعم. بدل ما أفرح وأطلع، لأ، أنا قررت أدخل أكتر. بعته وكسبت شوية، ودخلت في مشروع تاني وتالت ورابع. كل مرة المخاطرة أكبر، والعقل أقل، والطمع أعلى. بعد كام يوم بقيت الخبير، أنصح ناس، أعمل نفسي فاهم وأقول المشروع ده جامد، وأنا أصلاً مش فاهم غير الكلمة اللي اتقالت لي. دخلت بكل اللي حوشته، فلوس كنت مخبيها للطوارئ، للسفر، لأي حاجة. كله دخل NFT. ليه؟ عشان اقتنعت إن الخسارة مستحيلة. السوق طالع، الناس بتكسب، وأنا ذكي، بس السوق ملوش صاحب، وال NFT بالذات بيحب الغدارين. وأنا كنت جاهز أتغدر بيا. لقيت الأسعار نازلة، قلت عادي، تصحيح. تاني يوم نزل أكتر. تالت يوم المشروع اختفى من تويتر، الديسكورد اتقفل، الرسايل بقت فين التيم؟ قلبي بدأ يدق، مش من الفرحة، من الرعب. حاولت أبيع، مفيش مشترين. ال NFT بقى صورة ملهاش تمن. وهنا فهمت إن السيولة مش كلمة حلوة وخلاص، دي حياة أو موت. وأنا كنت ميت. في خلال أسبوع واحد كل حاجة راحت. مشاريع راك بول، ناس اختفت، حسابي بيطلع لي أرقام تضحك من كتر ما هي حزينة. حاولت أستوعب، حاولت ألوم السوق، ألوم الحظ، ألوم أي حد غير نفسي. بس الحقيقة أنا اللي دخلت من غير فهم، وأنا اللي صدقت الهايب. اللحظة اللي شفت فيها الرقم صفر كانت أقسى من أي خناقة فلوس. دي كانت خناقة مع نفسي. الخسارة مش فلوس بس، الخسارة كرامة، ثقة، نوم. قعدت أيام مش طايق أفتح الموبايل. أي إعلان NFT كان بيستفزني. بقيت أراجع كل قرار خدته وكل تحذير تجاهلته. اللي وجعني أكتر إني كنت فاكر نفسي أذكى من النصابين. طلعت أنا أسهل ضحية. بس الصدمة دي علمتني درس عمري ما هنساه، إن مفيش مكسب سريع من غير مخاطرة أسرع. بدأت أقرأ بجد، أفهم يعني إيه فقاعة، يعني إيه سوق بدون قيمة حقيقية. ال NFT مش كله وحش، بس أغلبه كان سبوبة، صور من غير استخدام، ووعود من غير خطة. لو مفيش قيمة حقيقية مفيش سعر يستمر. اتعلمت إن الاستثمار مش ترند ومش بوست في تويتر. الاستثمار صبر،
دراسة، وقبول إنك ممكن تكسب شوية، بس عمرك ما تكسب بسرعة ومن غير ألم. لو أنت بتتفرج دلوقتي ومتحمس تدخل أي حاجة عشان الناس بتكسب، استنى، اسأل، افهم، وخلي فلوسك في مكان تقدر تنام وانت مطمن. ما تدخلش بفلوس مش مستعد تخسرها، ومتصددش أي حد يقولك مفيش خسارة. في خسارة دايما. أنا دفعت التمن غالي عشان أتعلم، وانت ممكن تتعلم ببلاش من غلطتي. في الآخر أنا ما خسرتش كل حاجة. خسرت فلوس، بس كسبت وعي، والوعي ده لوحده ممكن يرجع كل اللي راح. فقاعة ال NFT انفجرت في وشي، بس علمتني أختار إمتى أدخل وإمتى أقول لأ. لو القصة دي شدتك، اعمل لايك، شاركها مع أي حد ناوي يضرب ضربة العمر، وخليك فاكر، السوق مش بيحب المستعجلين.